الله على راحة، فاش كنخرج هاد البهيمات كنلقى راحتي وكنتهنى من صداع عسيله. اللهم بارك على زين وعلى جمال. افيناك اعمي السبع، خوك قردوش تزعط. سيدي عسيله ما كاين ما نخبي عليك، عجباتني قردوشه بزاف وبغيتك تمشي معايا نخطبها. باينة عليك اقردوش، نعستي مورا العصر وفقتي مدوخ. قلت لك ما تنعسش مورا العصر راه خايب ليك. اش بان لك اعمي السبع؟ مشيت لعند عسيله نطلبو يوقف معايا وهو كيضحك عليا. ولكن اقردوش انت كتعلق فين تفلق، ما عندك فين تسكن، وباغي تزوج بقردوشه اللي باها لباس عليه. حتى انت تضي اعمي السبع، ولكن والله حتى نديها، سوا بغيتو سوا كرهتو. عسولتي قردوش صدمني اليوم، قال لي بغى يتزوج بقردوشه بنت الحاج الفاضل. الخماس الاخر انا غير مسكنو معانا وهو باغي يتعلق فين يتفلق. طفي الضو خلينا نعسو يدبر لراسو. كنشكركم على الدعم ديالكم، وجينا نخبركم باللي هذه الصفحة غادي نوقفوا فيها الفيديوهات بسبب مشكل تقني. رابط القناة الجديدة غادي تلقاوه الفوق في الصفحة، وشكرا لكم كاملين.